satu dua satu. Astagfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat. Astagfirullahaladzim li wa li walidayya أصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فاتيناهم لسيدنا رسول الله سيدنا محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم والمهاجرين مع رسول الله ثم إلى سيدنا المهاجرين محمد بن عيسى ثم إلى سيدنا البكير مقدم محمد بن علي بن علي وصالح وصالحين ثم إلى حبيب علي بن محمد الحبشي والدنا وأمواتنا وأموات المسلمين وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا من يخطب يصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أعلى الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أفضل من بتقى تحقق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما
ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وأصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشاق يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثاق يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائض المنة ما جرى به في أقداره القسمة صلى الله عليه أرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها كناف الوجود وتبرزت بعد العوالم بطراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجلي القضاء
وانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد، ولا يمل تكرامه بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان، فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور رمى كون بهجة وجمالا، قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا، وهو من فوق علم ما قدرات رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في تعقل معانيه الجنان، انتشر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلق ينور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد، وتلوم على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا، فما أعظمها من منة ذكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم أجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال، وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله، وأقبل عليه غاية الإقبال،
صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حسبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا زلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكره النسيل. اللهم صل وسلم واشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على المختار من مضرين والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لقاء الدين قد نشروا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آوى وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا. أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعظم الكون رايا نشوها العظم معبوقة
وعجب مداري السبيل الذي شرفت فيه النبيون والأملاك مفتخرون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة. فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه، وقد قضت الأقدار الأزلية ما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهور وبهر، فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشر أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تلوين ما هبطته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعي التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وقد آن للقلم أن يخط ما حركت فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي أحسن الشمائل
وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائق الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الحديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء دون نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شربته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم عليهم السلام، حتى أوصلت يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صوب عبد الله فألقاه إلى بطنها، فضمت أنشاؤها بمعونة الله محافظة على حط هذه الدرة وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله، وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة، لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله، وتنتشر به آثار مجد الصميم. اللهم صل وسلم شرب الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وعد ما كان في الأكوان يا سندي، وما يكون إلى أن تبعث سوار في كل طرفة عين يترفون بها السماوات
تسير تستغرق العد مجمع الدور كما تحيط بالحق لا تبكي ولا تذهب لا غاية وانتهاء يا عظيم لها ولا آمال يقضى فيعتبر عد أضعاف ما قد مر من عدد معدود بأضعافه يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا تصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفضل مهدشر وكل ذلك مضروب بحربك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كسروا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعتر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والزهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب ونوضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره صلى الله
الله عليه وسلم كاملا في عالم الزهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى حماد ولآل الكون أنسون وسرور قد تجلى فاقربوا يا المساني فهزار العيون ضرا واستضيعوا بجمال فاق في
مستمر ليس يغفان حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل أن ينصره العالم إن عبانا بوجود مصطفى محمد يا رسول الله أهلا بك إنا بك نسعى وبجاه يا إلهي جد وبلغ كل مقصود يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك واهدنا نهج سبيله كي به نسعد ونرشد رب بلغنا بجاهه بجواره خير مقعد والصلاة الله ترشد أشرف الرسل محمد والسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأوله إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المهتم على المعنى الجازل إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة وهو له شفيق رحيم لليتيم والأرملة وله معسرة أخلاق البيت القوية التي ترتعد منها فرائس الأقياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو مطلقا عن سيد الوجود أجملت في وصف الحبيب وشأنه وذو العلا في مجده ومكانه أوصاف إذ قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهاب عنانه وقد انبسط القلم في تلوين ما أفاد العلم من وقاء مولد النبي الكريم وحكاية ما كرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسكها عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي رحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي رحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي رحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم
وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي واغفر لقارئها وسامعيها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيرتنا وكلنا سيد العفو مفتقر وقد أتيت ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبكي ولا ينام والهم عن كل ما أبغيه أشغلني وقد أتى خاضعا والقلب منكسر أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من بيديه سبحت حجر. يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس ينحصر وقض ديوننا الأخلاق ضائقة وفرج الكرب عنا أنت مقتدر وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحسر بالمصطفى مجتبى خير الأنام ومن جلالة نازلا في مدحه الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر ثم رضا نبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر وعن أبي حسن فاروق صاحبه من قوله القصف في الحكام عمر وجد بعثمان ذي نورين من كملت له المحاسن في دارين وسفر كذا عليا بعينيه وأمهما أهل العباء كما قد جاءنا الخبر. سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة والزبير سادة غرر وحمزة وكذا عباس سيدنا ونجله الحر ما زالت به الغير والأهل وصبوان أتباع قاطبة ما جن ليل ديان جيء وبدا سحر. اللهم صل على
سيدنا محمد بالأزهر والياقوت الأحمر والنور الأزهر والسر الله الأكبر. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة أهل السماوات والأرضين عليه وأجل يا رب لطفك الخفي في أموري والمسلمين وأرني سر جميل صدقك فيما نعمله منك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تهب لنا بها من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة وتعيذنا بها من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة يا مالك الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا جد الحسين، السلام عليك يا جد زينب، السلام عليك يا سيدة فاطمة بنت رسول الله، السلام عليك يا أم الحسن، السلام عليك يا أم الحسين، السلام عليك يا أم زينب، السلام عليك يا أم المؤمنين يا سيدة خديجة بنت خويلد، السلام عليك يا أم فاطمة، السلام عليك يا أم رسول الله، السلام عليك يا سيدة آمنة بنت وهب، السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، السلام عليك يا أبا الحسن، السلام عليك يا أبا الحسين، السلام عليك يا أبا زينب، السلام عليكم يا أمة محمد في مشارق الأرض ومغاربها الأحياء منكم والأموات ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان ولم نكن لنجتمع لولا أن هدانا الرحمن، والصلاة والسلام على خير إنسان سيد الخلائق من الإنس والجان سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى آخر الزمان. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah, kita dapat dikumpulkan kembali malam hari ini, memulai kembali pembacaan maulid dimulai dari Maulid Al-Habsyi dalam putaran 8 minggu. Itu habis maulid yang kita baca karena kita jatahkan ini. Jadi sampai ke burdah berarti pas datang kita anunya kan habis dah, anunya kan urutannya. Rubrik pulang mulai awal Maulid Al-Habsyi kita baca tadi, alhamdulillah. Telah berkata Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu anhu, al-khawfus sadiqu ya'malu fi wahwi syahawati nafsaniyah wal himamid daniyah amalan nari fi ihraqil ashjar. Qala Allah Ta'ala fa asabaha yasarun fihi narun fahtaraqat. والرجاء الصادق يعمل في استخراج النيات الطيبة والأعمال الصالحة عمل الماء في الأرض الهامدة الخاشعة. قال تعالى وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Ada dua perkara yang sangat dipentingkan bagi seorang hamba di dalam menjalani kehidupan di alam dunia ini, hubungan hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama adalah rasa takut, yang kedua adalah mengharap. Dua macam sifat ini ada di hati, harus seimbang keadaannya. Sehingga dengan demikian maka hamba akan selamat dalam menjalani kehidupan di alam dunia ini hingga di alam akhirat nanti. Lalu ujar Habib Abdullah Haddad, rasa takut yang benar itu kita nak mengetes kita ini takutan Allah Ta'ala kadakah? Merasa takutan Allah Ta'ala. Apakah rasa takut kita itu benar sudah atau kada? Ada caranya mengetesnya, ada caranya kita membuktikannya. Yaitu Jasidin, rasa takut yang benar itu akan bekerja pada diri kita dengan menghapus atau menghilangkan segala keinginan-keinginan syahwat daripada nafsu ammarah.
Nafsu amarah itu kan nafsu yang kada baik, nang suka menyuruh yang kada baik dalam diri kita ini. Nah, maka segala keinginan-keinginan yang jelek itu akan dibabat, disikat, diselesaikan oleh rasa takut yang benar. Bila ada di kita rasa takut, maka hilangan keinginan-keinginan yang jelek dari nafsu hilangan. Dan keinginan yang rendah. Nah, napa-napa hendak ini hendak itu rancangan ini itu, tapi nilainya rendah menurut agama, itu habis juga disikatnya oleh rasa takut yang benar tadi. Bagaimana perumpamannya? Perumpamannya seperti api yang membakar pohon. Pak, pohon dibakar api. Habis kita kah? Habis sampai ke mana? Ke akar-akarnya kan dihantamnya. Nah, itu. Al-Quran Allah Ta'ala memberikan gambaran bagaimana tentang ganasnya api itu. Ketika pohon itu digoncangkan atau diserang, diterpa oleh angin yang deras, sedangkan angin yang deras itu membawa api, akhirnya apa pohon tadi? Disambarnya api kan, akhirnya terbakar, habis. Artinya habis lalu kan. Ketika api itu membakar, maka nafsu amarah itu menjadi suci, menjadi bersih karena dihantam oleh rasa takut yang benar tadi. Bagaimana api itu kan membersihkan orang emas lah. Nah, emas itu kan hanya dibersih orang kan, dia dilebur orang kan. Nah, di tagar-tagarnya habis hilangan. Tinggal emas nang tolen. Nah, itu gambarannya kan, rasa takut yang benar itu pasti akan menghilangkan segala bisikan-bisikan atau keinginan-keinginan, pengaruh-pengaruh nafsu yang jelek. Kemudian yang kedua, harus ada juga kita bila takutan tunggal, kadang mengharap lawan Tuhan luput karena akibatnya karena putus asa. Nah, lo harus ada pengharapan. Warraja'u shadiqu, sedangkan orang mengharap itu kepada Allah yang benar, dikatakan itu mengharap itu benar. Kada overdosis. Nah, mengharap harta itu ada berlebihan. Bila berlebihan kan akhirnya percaya benar, lalu pede. Kalau pede akhirnya menginting-intingkan lawan segala kesalahan yang Tuhan. Biasa ingin aja Tuhan pemaaf ya. Biasa itu aja Tuhan pengampun ya. Itu akhirnya terlalu pede sebagai hamba. Kita harus punya harapan yang benar. Harapan itu harus disertai rasa takut tadi, kayak Pak bujur harapan itu. Nah, setelah dia bergabung atau berkolaborasi, ketika ia berkolaborasi antara takut dan harap dengan baik, maka bagaimana efeknya? Maka rasa harapan benar itu jadi dia bekerja, hasil efeknya yang bagus itu akan muncul segala niat-niat yang baik. Nah, itu. Jadi orang mengharap itu karena memandang Allah itu bersifat pengasih dan penyayang. Bila pandangan batin kita tuh Allah pengasih penyayang, maka muncullah di hati kita rasa mengharap. Bila mengharap di hati, lalu ketujuh beramal saleh. Nang arah mengharap itu ada nang diharap, ada nang digawi lalu diharap. Kan orang hanya dapat iwak apa memasang rukah, memasang lalangit, memasang ringgi, hendak lah dirandam kan. Nah, mengharap toh karena dia sedangnya kan kutuk koin hari kan periksa nih karena kata menuntil kan. Kenapa mengharap? Karena ada usaha. Orang berumah, apa diharapkan? Mendapatkan benih, mendapatkan hasil perumahan yang memuaskan. Orang berdagang mengharapkan apa? Ada pembeli yang datang menawar barang lalu terjadilah kesepakatan harga kan, ada hujungannya. Nah, itu kan karena ada yang digawi lalu ada yang diharap. Amun berdiam dia aja kan di rumah wongkong santai di rumah kan apa? Aku mengharap iwak datang ke rumah, mengharap benih datang ke rumah, mengharap orang materi ke rumah duit. Ada bagi apa? Itu harapan palsu katanya. Nang arah mengharap itu sudah ada usaha. Yalah. Ayah akan mengharap kaliangan Nah, turun ke tanah. Tuh ada paget kan. Bila paget kaliangan bukan lagi. Amun santai, aku mengharap ya kaliangan tuan nanti aku sorangan aja. Saya kaliannya turun sorong ti aku aja. Itu lain mengharap. Itu harapan palsu. Nah, itu.
jelas nang tajun kabeh nyuruh aneh berapa gada kalyangan Rp1.000 tapi nanti jelas tajun di jembatan kan hakun dia ngapung kalyangan Rp1.000 aja cuma tahulah rasanya lah jangan-akan kalau kalyangan pagi itu dapat di tanganku jangan-akan itu rasanya lebih menyenangkan daripada orang jadi presiden kan manang biji loh aneh nah itu puas jangan-akan batinku loh aneh daripada kalyangan harganya Rp1.000 loh hasil perjuangan loh mendapatkan amun ada duit di kantong kan 5.000 bukan ke mana kios olengan 5 ada puas loh aneh tapi kalau kalian pakai kapung dekat orang lainnya ada depan seorang depannya kan puas loh aneh nah itu larang dari 5.000 harganya tahu lah kita itulah kesenangannya kan mereka punya kesenangan dalam bermain-main tambah satu hal lagi napa pulang bisa berpingking bisa bersuroy kan bisa beraksen kan bila mau binian tuh litak-litak oh itu nyaman pada harga 100.000 loh aneh bos itu 100.000 aja bos kamu itu suku gaji 100.000 lawan dilitakin bibinian loh aneh bibinian malah tinggi seorang ya pak bibinian nama ngomongin seorang oh lebih bahagia kan dikagumi bibinian daripada dapat duit 100.000 nah lain pulang dunianya loh aneh lain pulang dunianya begitulah kita ini mereka anak pemuda orang tua sampai kai-kai itu kebahagiaannya masing-masing ada dunia masing-masing ada kesenangan masing-masing jadi jangan samakan antara anak yang bahagia dengan kain yang riang gembira pasti kebahagiaannya itu beda rasanya nah itu dunia masing-masing gimana menang Tuhan ini kan berpengalaman sudah oh bila anak ini kesenangannya kan bila pemuda kayak ini kesenangannya bila orang dewasa kayak ini kesenangannya loh aneh amukah anak loh aneh napa aja nyamannya juga orang itu aja duit banyak keluar kan puting-putingnya seorang lapah loh aneh disuruh orang jadi nang pejabat jadi gini kan banyak diurusi gimana senangnya jangan kan itu bagi aku aja santai jangan akan aneh oh kada aja orang tua itu ada kenikmatan tersendiri kan nah ketika apa seorang ini kan duduk di kursi kan pak siapa nah ada apa perlu pak wah itu puas benar jadi orang tua kebahagiaan apa menjadi pemimpin itulah Imam Ghazali masing-masing keadaan masing-masing waktu itu punya nilai-nilai tersendiri nah maka orang seperti itu mereka dapat melewati semua itu tidak terpengaruh dan tidak mereka tertarik dengan nilai-nilai duniawi itu jadi apa tadi kalau kita terbujur mengharap maka akan muncul niat-niat yang baik dan amal-amal yang saleh seperti air yang turun dari langit lalu dia menimpa tanah yang kering kerontang yang gersang kering benar tanahnya sudah dapatnya musim kemarau ada harapan tumbuh-tumbuh begini biar karena musim hujan hujan akhirnya apa hijau tanahnya jadinya kan kebanyakan kumpai yang tumbuh makanya bila digawi orang pernah disitu dijadikan kampung pahumaan oh hasilnya luar biasa begitulah awak kita ini jasad dan roh kita yang bersatu ini kan yang berkolaborasi ini ketika kita diberi Allah Ta'ala harapan yang benar maka awak kita ini akan makmur dengan amal saleh dan hati kita ini akan makmur dengan niat-niat yang baik dan semangat yang tinggi untuk mengejar akhirat nah itu mari kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad riwayat daripada Sayyidina Anas bin Malik. Rasulullah bersabda, "Ati babal jannah yaumil qiyamah fa astaftih." Fa yaqulu khazin, "Man anta?" Fa aqulu Muhammadun. Fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Ini adalah keistimewaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belum terjadi hari kiamat, Nabi sudah dapat bocorannya apa yang akan terjadi nanti di hari kiamat. Ujar Rasulullah SAW, nanti di hari kiamat aku akan datang ke pintu surga. Di hari kiamat nanti di hari akhirat aku akan datang ke pintu surga, lalu aku mengetuk pintu surga minta bukakan. Lalu di dalamnya itu kan buan security-nya lah, nah, buan penjaganya kan, nah, betakon, man anta siapa sampian di luar? Lalu ku jawab Muhammadun, aku adalah Nabi Muhammad. Lalu dia menjawab,
Pian inilah yang kami tunggu-tunggu. Pian inilah yang kami disuruh Allah Ta'ala menjadi surga ini, agar kami tidak akan membukakan pintu surga ini kepada siapapun orang sebelum sampian belum yang pertama kami bukakan pintu surga. Cuma Nabi itu masuk atau salah dan meresmikan aja. Ibadah masuk ke surga, keluar belum biasa jadi mencari umat-umat beliau, orang-orang yang cinta kepada Rasulullah. Nah akan diberikan syafaat. Sahabatan kita mengharap syafaat Nabi, walaupun kita sudah masuk surga tetap mengharap syafaat Nabi. Kenapa? Karena syafaat Nabi itu nang harap hargi kan. Kalau orang sudah bersurga sudah dapat syafaat Nabi, apa syafaatnya? Dinaikkan derajatnya setinggi-tingginya. Jadi kita ditinggikan pulang derajat, itu syafaat Rasulullah juga itu. Jadi sahabat kita mengharap syafaat Rasulullah SAW. Walaupun kita sudah surga, kita mengharap syafaatnya Rasulullah. Karena dengan syafaat itulah orang surga itu mendapat derajat yang tinggi. Sehingga Nabi memberikan jaminan, akhrabukum minni majlisan yaumal qiyamah, aktsarukum alayya sholatan. Siapa kamu yang paling banyak bersalat kepadaku, nanti dari kiamat dia akan mendapatkan tempat posisi yang sedekat-dekatnya kepadaku, kata Rasulullah SAW. Jadi amalan kita ini sudah pas, amalan kita ini sudah cocok, yaitu ketujuh baca salawat. Dengan amalan salawat inilah kita harapkan nanti mendapat syafaatnya Rasulullah sebanyak-banyaknya, sebesar-besarnya, setinggi-tingginya. Ala hadhiyah wa kulli ma nabi sallallahu alaihi wa sallam nabi wa ali baitil kiram syamillah wal Fatihah. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ولما نظم الفقه من دراري الاوصاف المحمديه عقودا، توجهت الى الله متوسلا بسيدي وحبيبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فيجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، ويكتب عملي في الاعمال المقبوله، وتوجهي في التوجهات الخالصه والصله الموصوله. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود الظافرة، وعلى باب عزته تحت الرحال فتغشاها منه الفيوضات المغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة بالأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأبقر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم إمدادك في عبادك وساكن كوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرتك واقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طريق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وزنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمن بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزره ووله
وزهره عم ببركته والشرف بجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وبسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن والسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن والسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن والسين من جميع البلايا وفي الحفظ المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والسلك في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير الأجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم. لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. تقبل الله منكم.